نتفقوا معه. باش ما نطولش عليك، محمد بروطو واحد الشخص لطيف طريف، تيتسخر والعيالات تيعمر لهم البوطه الحومه. هو بنادم تخيلها صغار منه كاع، تكون انت صغار منه تسخرو بروطو يتسخر لك. خصيم ما عرفت شنو واش كاين. واحد عنده شنو هو تيجوق، مريض بالطريجه، شي حاجة سميتها بكبوك ديال المقود، حاجة مريض بها هو، كان مريض بها. شنو مريض بها؟ ما تيسحاش منها. ديك البلاصة اللي كنصوروا فيها انا والاخ ابراهيم وداك الفضاء وداك الربيع وداك الخوه، تما تنكون تما ديما هو تيكون في هذيك البلايصه وحده عشيرو. مرات شي حاجة سميتها الجواق الرواند، والرواند الدراري فانتم عارفين الصعوبة ديالهم، تقريبا كيبقاو من اقوى الدوزات. علاش؟ لانه هو الخمر كيبقى خمر، كتشربو كطلع لك واحد الشيخاء في الاعصاب ديالك وكذا، ولكن انت باقي كتشوف ان هادي اللي قدامك كاميرا، وهذا اللي تيهضر باقي كتسمعو كيهضر. كذلك المخدر الحشيش او شي حاجة انت كتسموكي، ولكن هادي كتشوفها انها كاميرا، وهادو الناس كيهضروا وكديرها. فهمتي؟ والله ما مبوق عيني ضراني بلا ما تقول محشش علينا هنا بيضة الاخرى الشيعة. ما يمكنش اصاحبي انت كيف من هاد النيف وتبوق هادي وهادي، لا فهمني والله انت مريض. اذا ما تبقى من المخدرات القرقوشي كذلك تاثير على الاعصاب، دير واحد الارتخاء وواحد التقوليه وكذا وهذه، ولكن انت تدرك ان هذه كاميرا وان هذا فضاء، فقط اللقطات التي تمر بسرعة وكذا وهذه الى اخره. المهم ولكن مني كنهضروا على التجواق على الطريشه بوك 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 فيهم بحال الفضاء، ما نبقاش نشوفوا هذا الشيء، ما كتبقاش تشوف هذا الشيء اللي حداك. اذا كيعطيك واحد الصورة اخرى فين يبان هذاك الشيء اللي وصلوا ليه دابا، ولا دوك اللعيبات اللي شفتي في ديك ال série ديال Black Mirror وكذا، وبلا تيبقى يديرها وديك اللعبة لاصقه ليه هنايا وتيبقى يتخيل هذاك الشيء. كذلك الهيلي، كذلك الجواك، فكرة ديال هذاك الشيء مقتبسة منه، لانه هو الواحد اللي تيعطيك داك الشيء طرواتي تنين تيهبط عندك من السما، تيدير لك بالدفال والعافية تتخرج وانت هاربه، ما تحرقنيش ما تحرقنيش، فهمتي؟ اذا العقل الا بغى يسلم من.